السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. الشيخ قال ابن غنيم، الشيخ عايد بن سياح بن غنيم ومشايخ قبيلة جهينة، ابن عمي وكبيري ورجل من رجال الحرب، الشيخ مطلق بن عيسى الأحمدي. أيها الحضور الكريم، قبيلة جهينة وبالأخص قبيلة علوة ومن حضر معهم في هذا المساء الطيب المبارك، قبيلة جهينة، وماذا أقول وأنا أقف أمام مشايخها ورجالها وأبناء قبيلة جهينة. والله لن أوفيهم حقهم، ولكن لعل التاريخ أنصفهم وقال ما يستحقون في الشيخ سعد رحمة الله عليه فكاك المساجين، وهذا أخو سنيدة مو بحاجة دخيل ولا غير دخيل، ولكني لعل الكلمات لابد أن حضرنا، وإحنا أعتبر نفسي أمثل قبيلة حرب، جيران وأصهار وأرحام وأحبة وأخوان مع قبيلة جهينة العريق. ما عليكم زود جميعا. جهينة الكرم، جهينة ليس لديها الخبر اللئيم، بل لديها الكرم والوفاء والنبل والطيب والأخلاق والشهامة والمروءة والكرم والعزة والرفعة، كلها في جهينة بدون قصور في الآخرين. جهينة والله يمدحكم فعلكم، ولا أنتم بحاجة مدح أحد، ولكن أنتم لكم الحق حتى علينا في الجيرة، في الرحم، في كل أمور طيبة. والله من الكلمات فعلا عندما أقف على المنبر تتقزم، لأنني أتكلم عن همات وقمات، ولكن أشكر الشيخ حبيبنا وصديقنا وجارنا الشيخ عبد الله أبو محمد، جار من أكثر من 40 سنة، وإحنا تقريبا أنا والشيخ مطلق الباب على الباب، ونعمل جيرة ونعمل أخوة. عرفناه هو يعني في سن مبكرة من عمره، وكل ما زاد يزيد طيب، وكل ما زاد يزيد وفاء، وهذا عادة في قبيلة علوة، قبيلة التاريخ، قبيلة المجد، وعلوة أرحامنا وأهلنا وربعنا وعزوتنا كذلك. فأنا والله إنني مهما قلت في هالقبيلة، سواء القبيلة الأم وقبيلة التاريخ جهينة، ولكنني أحس بأنني مقصر. كل الشكر والتقدير، ولا أنسى زميلي وصديقي موسى أبو عمر، موسى بن مقبل العروي الجهني، هذا الرجل الذي زملته وصدقته في الإعلام، وهو الآن وكذلك حتى في العمودية رجل له مواقف، والله وتالله لو أجلس ساعة هنا لما أعدها لهذا الرجل. علي أنا وعلى أقارب وعلى له مكارم لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. الرجال مخابر ما هي مناظر. أبو عمر له مواقف تبيض الوجه، وبدون قصور في الحاضرين كلهم الزملاء الإعلاميين وفي كل، ولكن هذه شهادة حق. والله اني همس في اذنه وهو ما يدري عني ايش بقول قبل قليل، ولكن كلمه حق. الرجال نقول انت رجال وفيك خير وكل يفرح فيه. انا طلت عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بيض الله وجهك.